الجزائريين على استيراد مثل هذا النوع من السيارات. ما نطولش عليكم، تبعوا معنا. Moi, en tant que citoyen algérien résident à l'étranger, je pense que c'est une très très bonne décision que de prendre et de laisser les gens ramener leur véhicule moins de 3 ans. كاين اللي تخرج عليه، كاين ما تخرجش عليه. مثلا نعطيك exemple، تخرج على البزنازيه، البزنازيه تساعدهم. هذه بلاستيك راه يدير 176 مليون. ماذا بينا يا اخو، ماذا بينا شغل يدخلوا هاد الكراج، parce que الشعب انا راني حاب نشري كروسه، ما شغل la somme تاعي ما كفاش، ما قدرتش نجيب طوموبيل يا moins 3 ans نقدروا نشرو ديازا ان شاء الله ولا الخاص انتم. يدو الخاص moins 3 ans، تقدر ب 100 تشري، 120 تشري، دوك ما تشريش ب 100 والله ما تشري. ماذا بينا يديروها، ça fait plaisir لو كان غير يديروها خويا، باش au moins القليل au moins يعرف كيفاش يشري، يستبنى في الحياة، يشوف طوموبيل قيسو خويا. علاش طوموبيل هذه دير 80 مليون ولا دير 130؟ ما كاش منها خويا. تشري حاجة قديمة شوية مستعملة وحطها من هيه تلقاها نقية، خير نشري وحده جديدة منا ما سومه غالية وما درنا والو. تروح la maison 30 مليون زيادة، الزوالي مسكين تما هكذاك ما يشريش خويا. تروح للسوق طوموبيل تاع 100 مليون دير 130. لو كان تعاود تدخل نكسبها انا وحده نشري منهم، puisque يساعدوا الناس على حسب les prix اللي كنت نخلي فيهم انا اللي شريت بها. شريت وحده 1.9 في وقتها 2001 كانت عندي وحده هناك ما شاء الله، مشيت بسومه ومشيت بها وبعتها بسومه normal. لو كان يدخلوهم لهنا الجزائر علاش حاجة مليحة باش الناس تقدر تشري، parce que علاه لهنا les prix بزاف طلعوا والناس تقدر تشري هذه، parce que هنا الناس كاع la majorité يحبوا حاجة مليحة و moins cher. هذا ما كان يعني moins cher، parce que لهنايا augmentation راهي بالبزاف، راهي بزاف. علاش؟ parce que كاع les voitures اللي جابوهم هاد les واسمو تاع هاد les concessionnaires اللي جابوهم كاع la majorité راهم يزيدوا في واسمو في les prix تاعهم، parce que ريحوا لهم داخل ال port في واسمو في الخارج، ريحوا لهم داخل ال port بزاف، زادوا augmentation. Normalement هاد augmentation تكون تاع 10% ولا تاع 15%، هما طلعوها presque à 40%. Eh ben c'était mieux هادو تاع moins 300 mieux، وكان يرجعوا يخرجوا حاجة مليحة بالبزاف كاع، تساعد بالبزاف، تساعد vrai، تساعد moins 300. انا واحد نخدمها، ما نجيب راس ميك ونبيعهم. Les pièces d'origine، montage في بلادها. انا كي راهي montée ما نعرف على ربي. Au lieu d'attendre ici, tu commandes une voiture et tu attends 3 mois ou 4 mois ou 6 mois pour la livraison، تروح après 3 mois انت تدفع دراهمك وكلش، واش يقولوا لك؟ يقول لك هم les prix زادوا طلعوا. كيفاه زادوا طلعوا؟ انا عندي un contrat ما بيني وبينك. C'est pour ça que les concessionnaires actuellement ils sont en train de souffrir parce que ولاو ils promettent beaucoup et ils ne peuvent pas délivrer. خلوا الناس يروحوا يجيبوا طوموبيلات هذولا، les concessionnaires نحوا لهم، on va alléger les problèmes qu'ils ont et tout le monde sera content. كروسه اللي تجيب لك من فرنسا تاع moins 3 خير من تجي لنا من هنايا. هي عندها كاين حوايج فيها ملاح، les options الدنيا نعم واقفين تبع حاجة صحيحه مليحة. والله ما يجيبوهمش والله، إيه حلاله يا اخو، مع تولي مغلوقه البلاد كاع، ما كاش. راك تشوف باري البوليسيه راهم هنا، ما كاش وين تقاري يا اخو. moins 3 ans باش الغاشي تاعنا يشري يا اخو، والله غير يشرو يا اخو. تنغلق وما عاد نولو حاصلين هنايا، تولي يدخل لك كروسه داخل الدار خويا، يطلعها لك للسطح الفوقه، ما كان لا c'est pas la peine. رانا ملاح هكذا والله، رانا ملاح والله. كروسه مثلا دوك راهي دوك الكروسه اللي كانت دير 100، دوك راهي دير 150 مليون فوق. اي والله. وكي يديروا moins 3 ans نجي مثلا كيما نقولوا moins 3 ans نجي المواطن بعد ما ينجمش ديك الكروسه. سي تاع هذايا يجيبوا moins 3 ans ولا ما يجيبوش moins 3 ans، الناس ماهيش قادرة تشري خو. تاع 150 كيما راهي دير تاع دوك هذيك يجيبوها moins 3 ans بالك ممكن يلقاها ب 91. بصح moins 3 ans واش من لازم تعرف شنو السيارات اللي يجيبوهم moins 3 ans. اذا اللي راهم اذا يجيبوا هذوما اللي ما فيهمش تاع الامان كيما نقولوا l'airbag ولا l'assistance وكذا، وما كاش السيارات اللي اسمها moins 3 ans ما تجيبها طيبة. ما احنا راهي كارثة، ارهاب الطرقات راه كارثة. Ça diminue le prix تاع les voitures neuves هادو primo. Secondo, c'est des voitures de qualité يعني. حب يقول exactement, c'est du solide. L'avantage تاع moins 3 ans بدراهمك تروح تشري وقت ما حبيت. بصح انا في les maisons تفيرسي دراهم يقول لك تسنى، وكاين اللي ما يحبش يستنى، كاين اللي ماذا به يخلص ويركب كروسه. هنا بدراهمك تخلص وتزيد تستنى. انا ماذا بيا يحلوا moins 3 ans خو، je suis fier باش يحلوها، I'm happy كيما يقول لك خو. انا في رايي moins 3 ans، نهار كانت moins 3 ans تسمى الناس كاع كانت عندهم la chance باش يكسبوا كروسه، فهمتني؟ دوك تشوف ماشي كاع الناس تقدر تروح تشري دوك كاش، وكراسي كاع غاليين. في moins 3 ans تقدر تجيب كروسه على حساب دراهمك. كروسه اللي ما طلعت زادت ب 20 خو، وتشريها رايبه كاع، جي خليفه نجيبها مليك خير moins 3 ans خويا. Parce que انا سييت هذا الشيء هذا، لو كان ما سييتوش نقدر نقول لك انا يا من عام 2000، bon، من 99 حتى ل 2004 كانوا يجيبوا لي الناس تاع moins 3 ans، كانوا هايلين بالبزاف، حاجه مليحه بالبزاف، حاجه صحيحه ما فيهاش الغش وحاجه مليحه بالبزاف على كل حال. Bon، ماشي رخيصه رخيصه، بصح un prix كيما يقول لك واسمو un prix هايل.